شايب سنة قام يوجعه، راح طبيب اسنان، صدفة ما لقى بس طبيبه، طبع الطبيبة قالها عمي سنة يوجعني، المهم عالجت له سنة ورجع. خلال اسبوع هم رجع لها نفس الطبيب، قال عمي سني يوجعني، هم عالجته. راح خلال فترة بس يريد يرجع سنونه ما بيهن شيء، المهم راح لها بعد، طب عليها سلم عليها، قالت له عم استريح على الكرسي تريد تفحص سنونه، قالها لا عم سنوني ما بيهن شيء. قالت له لعد ايش عندك جاي؟ قالها يا عم احس شق بقلبي. ايه المهم قالت له عمي، هي استحت البنية، قالت له عمي راجع غير انت غلطان. هو التفت عليها وقالها يا عم مو غلطان، بس فهوة الروح مثلك فلا موجود خياطة جروح. الله يعزك.